ما تشتري باتمان. بعدين هناك لا في طريق ولا في أيوة. وين طريق؟ طريق مدينة. هذا كيف روح الطريق كله خربان. طريق ما في خربان. كله خضر. هنا هذه نجي على سمسم طريق. لا خلاص في طريق لبرا. خلاص هنا؟ ايوه ولا كم فلس؟ 15. هنا حيصبح على ما انا هذه قبلي بس. فلس بسرعة. دقيقة جيب دقيقة جيب ما في مشكلة ما في مشكلة. أيوة أوكي ما في مشكلة. اسكت شيل هذا فلوس. كم وجه فلتان كم مسألة ما في طريق مالك. تان يلا يلا بسرعة كله هيا بسرعة. أوكي يلا كله هيا بس يا كان بسرعة. ما في قسم بالله ما في شيء. موجود. قسم ما في شيء. هذا باكستاني. ثاني ما في قسم بالله ما في. والله قسم بالله قسم. شوف قسم ودقيقة أنا أسوي حزام. شوف هذا فلوس هذا كله. ما في ما في قسم بالله ما في. اطلع بس يلا قسم بالله ما في فلوس. يلا بسرعة روح يلا